يعني 500 دينار كان قال لك الزوالي، شكون راح يطلع السطح؟ زوالي مسكين الزوالي، هذا ما كان حتى حاجة اختي. C'est du profitage. Profitage، هذا ما كان. احنا ماذا بينا الدربي لعبوها à huis clos. 50,000 في البلاصة تاع ستاد، ايوا شنو؟ ليفربول راح تلعب مودير اسمه خاوه خاوه، هذا ما كان. وما حابين يديروا باش هاد les deux grands clubs خلاص يولوا des ennemis، ما jamais يولوا des ennemis parce que c'est une famille، famille بيناتهم، هذا ما كان. بزاف هم السياسيين يدخلوا 20 mille، قسنطينه يدخلوا 20 mille، وفي زوج حكمتهم وزارة الشباب والرياضه، كي 5 juillet كي حملاوي، غير مولوديه يزيدوا 50,000 ما باش عليها. كانوا 300 دينار، الحق مولوديه l'USMA parce qu'ils sont sûrs باللي ستاد راح يتعمر، يبيعوها 300 500 دينار، علاه؟ Profiter في الزواليه. بزاف، كان 20 mille ومع 30,000 قلنا معليش، دروكا 50,000، والله غير بزاف بزاف. الشعب كاع حنا كاين عباد على بالك والله العظيم غير يسلفوا دراهم على جال الماتش هذايا. Non، c'est pas logique puisque des stades واحد اخرين، قسنطينه ولا hors Alger، كاع 30 دينار 30 دينار، وهنا 50,000. Je sais pas، ما على باليش يبروفيتيو l'occasion كيسيبوا un derby، على بالك الناس كاع يجوا قدام chaque ولايه.